السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هنا البنات غادي ندير الدواره، قلت غنشاركها مع البنات بالحمص والزبيب. صراحة كتجي زوينة، كتجي حلوة احسن من كتجي بالزيتون والحامض. صراحة كتجي هكا لذيذة وكتكال. المهم هنايا عندي انايا الدواره، راني غسلتها مزيان قطعتها ودرتها تطلقات شوية بعدا باش ما تبقاش فيها ديك الريحة، وصفيتها. عاد هنايا انا درت عليها الحمص اللي رقدته المهم الليل كله. هنا في ال hachoir درت 8 ديال الثومات، المهم القياس على حساب شحال غادي نديرو، ودرت 2 بصلات ودرت القزبر والمعدنوس. المهم راني طحنتهم. وهنايا عندي الزبيب ما غنديروش دابا حتى يطيب ليا الحمص والدواره، عاد نزيد حتى نحس بها طابت عاد نزيد الزبيب. وهنا العطريه عندي الكمون، عندي التحميره، عندي البزار، عندي شوية ديال الخرقوم voilà، وواحد الضامه ديال البنه. صافي هنايا غادي نزيد واحد العويد ديال القرفه وضامه البنه، شوية ديال الزيت غير شوية باش ما يجيناش ميدم، وشوية ديال ال sauce tomate، وواحد مطيشه محكوكه. صافي وغادي نمرق عليه. يا لالا وصلت على نبي، يا لالا وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا لالا وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا لالا وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا لالا وصلت على نبي، بذكر الجلالة. صافي هنا درت الماء سخون القياس فاش غادا طيب بلا ما نبقى نزيد كل مرة، وغادي نسد عليها ونديرها طيب حتى نحس بها طابت، نحل عليها نزيد غير هذاك الزبيب ونعاود نخليه يطيب. غير الزبيب راه كيطيب دغيا وصافي. يا لالا وصلت على نبي، يا لالا وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا لالا وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا لالا وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا لالا وصلت على نبي، بذكر الجلالة، يا لالا وصلت على نبي، من مدة وانا سام، يا لالا وصلت على نبي، يا على دار سيدي، يا لالا. و voilà البنات، هي الدواره ديالنا وجدات. صراحة كتجي لذيذة هكا بالحمص والزبيب. الا جربتوها البنات ما غاديش تبقاو ديروها نهائيا بالزيتون والحامض، كتجي هكا لذيذة وكتكال. و voilà البنات، هذا ما كان في الفيديو ديال اليوم. كنقول لكم تلاقاو في فيديو جديد و à la prochaine ان شاء الله. بسلامه.